السلام عليكم، مرحبا بكم في أكاديمية ستورينو. اليوم إن شاء الله غادي نشوفوا شنو هما لي فونكسيوناليتي سواء اللي تبدلوا ولا اللي تزادوا في لا فيرسيون 1.2 ديال لا بلاتفورم ستورينو. فبريميرمون ملي كتدخلوا ليسباس دو جيستيون ديالكم كتلقاو انه لو ديزاين شويه تبدل، دونك لو منيو ما بقاش طويل، دونك ما بقيتوش كتضطروا انه تسكروليو باش انكم توصلوا للمنيو اللي بغيتو. باغ كونطخ تجمعوا دي سو منيو اللي عندهم نفس لو تيم فكيتجمعوا في ان منيو. باغ اكزومبل في لابارونس غتلقاو لو سلايد، لي زانونس و لي مارك. كاين كذلك في لي برودوي غتلقاو لي فورنيسور مع لي كاتيجوري مع لي برودوي لا جيستيون دو ستوك. دابا غادي ندوزو نشوفو لي فونكسيوناليتي اللي تزادوا ايفيكتيفمون في لا بلاتفورم. اول حاجه عندنا هي لي زيتا دو كوموند. دابا كيمكن لكم ديروا لا جيستيون دي زيتا دو كوموند كومبليت، نتوما تحدوا لو نون ديال ليطا، تحدوا ليها كذلك لا كولور ديالها وتحدوا لي زافيكتاسيون ديال داك ليطا. باغ اكزومبل انا غنبدل هذه السميه من باغ ديفو غنردها اون اتونت، غادي نبدل ليها كذلك لا كولور اللي بغيت، نبدلو ليها لا كولور ونديرو انها كتنقص، خليها كتنقص لا كونتيتي تيوريك، لا كونتيتي ريال كتبقى كما هي. دونك نتوما كتحدوا ليها كيفاش بغيتوها، شنو بغيتوها تنقص في الستوك، شنو بغيتوها تزيد، واش بعدا تنقصوا ولا لا. الا ما بغيتوهاش تنقصوا تقدروا تردوها او كانيفي كما غندير انا دابا. واش غتافيكتي لو بايمون، واش غتكونفيرمي لا كوموند. الا بغيتوها تكون ليطا باغ ديفو كديروا ايطا باغ ديفو كتكوشيوها. نفس الشيء بالنسبه لي زيتا الاخرين كاملين، ف كتحدوا ليطا اللي بغيتو. غير هو كاينه واحد لا غومارك، كتلاحظوا باللي هاد التحتانيين فيهم سوبريمي وهاد الفوقانيين لا. علاش؟ اون فوا واحد ليطا كتكون مافيكتيا اون كوموند ولا اكثر فما كيبقاش عندكم امكانيه تسوبريميوها. بحال هادو كتشوفوا هنايا 38 كوموند، هادي فيها 6 كوموند، هادي اون كوموند، داكشي علاش حيد لو بوطون ديال سوبريمي. باغ كونطخ هادو اللي ما مافيكتينش نقدروا نسوبريميوهم كما بغينا، هادو مافيكتين ما نقدروش. يمكن لكم كذلك تاجوتيو دي نوفيل ايطا، مثلا غادي نديروا واحد ليطا نسميوه اون كور، غادي نحدوا ليه لا كولور اللي بغينا حنا. غادي نديروا انه مثلا كي كونفيرمي لا كوموند كي ديمينوي لو ستوك تيوريك و ريال. غنديروا اجوتي، ها هو ليطا اللي اجوتينا دابا، هو ليطا اون كور مع درنا كينقص الكونتيتي تيوريك ديال ستوك و لا كونتيتي ريال وكي كونفيرمي لا كوموند. يمكن لكم تسوبريميو طونك مازال ما افيكتيتيوش هاد ليطا لشي كوموند، محدو باقي فيه 0 كوموند، فيمكن لكم تسوبريميو. غندير انغيستري لي موديفيكاسيون، كاريت انغيسترا عندي كاع لي موديفيكاسيون. ليطا الاخر اللي اجوتينا هو هذا. غادي ندوزو نجربوا هاد ليطا اللي اجوتينا دابا. باغ اكزومبل هادي فيها اون اتونت، نحيدو اون اتونت، غنديرو اون كور موديفيي. اون فوا موديفيات فغنلقاوها في لا ليست دي كوموند بلا كولور اللي درنا ليها. درنا هاد لا كولور هادي، درنا كتافيكتي لا كوموند، فهي فعلا افيكتات لا كوموند اليوزر اللي دوزها اللي هو تيست ادمين، هو لو نون ديال اليوزر هو هذا. وإلا مشينا لو ستوك ديال هاد لو برودوي فغادي نلقاو ايتي 2019 انها كتافيكتي لا كونتيتي تيوريك والغيال. كان في لو برودوي كانت 100 في لا كونتيتي فولات 99 باسكو ديجا دوزنا فيه لا كوموند.